عادل هنيئا لك. اي نعم. شوف راه الشجره مزيان. لا لا بارك عليك يا سي. راه تو اخويا الكسومبريات هي هنا صاحبي. الكسومبريات هنا خصها ما تتوجدوش. ما تتوجدوش. وداو مساكين هنا الاخت. الحمد لله شويه. الواد راه الواد. هاي اللهم بارك يا سيدي. يا سلام. واه سير اخي سير. ها اييه واخا ما